اهلا وسهلا بكم اعزائي المتابعين، جاءتكم مره ثانيه في برنامج صدمه النسخه اليمنيه. طبعا يا غازي ليش سويت برنامج الصدمه النسخه اليمنيه؟ قبل ما اقول لكم ليش، انا زي ما كلمتكم من قبل انه كان هدفنا من هذا البرنامج انه نقيس نبض الشارع اليمني وكمان نشوف ردود الفعل اليمنيه. فاحنا سوينا هذا البرنامج علشان كان الهدف هذا واضح، وكمان عشان نثبت للشرق الاوسط انه في ظل الاوضاع الراهنه الحاصله في اليمن وفي ظل الحرب اللي احنا بنمر فيها والاوضاع الصعبه هذا، لكن ما زلنا اطيب شعب، واحنا الشعب اللي فينا النخوه، واحنا الشعب اللي فينا الغيره، واحنا افضل من غيرنا كثير. فلا تنسونا من دعمكم، ولا تنسوا ما تنشروا الحلقات، لانه كل ما نشرتوا اكثر بننزل اكثر. ولا تنسوا ما تشتركوا في القناه عشان توصلكم الحلقات الجديده، وتابعونا اليوم في الحلقه وشوفوا ايش بيكون رد الشارع اليمني. انا امساح انا غسل سريع. للاسف ناس كثير كانت تشوف وتجلس تتفرج. غسل امساح هذا امساح غسل. الكل كان يتفرج وهو ساكت وما حد قرر يتدخل. امساح خليه امساح. غسل امساح يا اخي. انا بدك يا ولد رحلات. امساح سريع امساح. غسل امساح فاهم. امساح سريع. غسل امساح. تحية امساح سريع. امساح تحية امساح. وبدأت تدخل. مالك دخل رحلات. مالك دخل رحلات. مالك دخل يا اخي رحلات. مالك دخل عليك يا اخي رحلات. مالك دخل. امساح امساحية. امساح مالك دخل يا اخي رحلات. يا اخي عب عليك يا اخي رحلات. مالك داخل. قل لي مالك داخل رحلات يا اخي فاهم. يعني واحد مسكين صلبان. رحلات امساحية. امساح يا اخي. يا اخي امساح مالك دخل. يا اخي مالك دخل رحلات. امساح انا امساح. يا اخي مالك دخل. انا امساح سريع. هي خليه امساح يا اخي. خليه امساح يا اخي. خليه امساح ما دخلات يا اخي. ما دخل خليه امساح. ما دخلك يا اخي. خليه امساح يا اخي. ما دخلك. ما دخلك. يا اخي امساح. مالك على خلاه. خليه امساح. ما دخلك. امساح يا اخي. طلبي امساح. مالك يا اخي. طلبي مالك دخل. قلت لك انا استعداد منك على ظهرك. امساح امساح سريع. مالك دخل يا اخي. خلاه امساح يا اخي. مالك دخل. يا اخي مالك دخل. يا اخي مالك دخل يا اخي. امساح مالك دخل يا حبيبي. امساح هي. امساح سريع. امساح انا. مالك يا خليه امساح. هي امساح سريع. وخرج الموقف عن السيطرة. تعال
تعال تعال. نمشي كربلاء. خفيف. خلاص طبعا معك برنامج صدمة، تعرف برنامج صدمة؟ النسخة اليمنية. احنا بس هدفنا من هذا البرنامج نحن نشوف هل الناس يقوموا مع المسكين ولا لا، تمام؟ فانت لما شفت الموقف ايش اللي خلاك تخرج؟ حرام يا اخي، ظلم هذا. هذا ظلم، يذكر يعني ولد صغير كذا بيجي. فعلا لازم يقول لك بزلطه، الحين ابوه زلطه. واحنا لازم نحن نكون كاسين خصوصا المفروض هذه طيب ما خفت لما ضارت انه يكون مسلح او مثل يا اخي يا اخي مالك جاك، مالك ضرب لي، مالك جاك يا اخي، مالك جاك. معك برنامج صدمة. نورتنا اليوم في برنامج صدمة. تعال انا تعال. شكرا لك وانت ماشي. عاوز تزرع لك. بس اول شيء عرفنا اسمك. تعال عندك موقف ايجابي فعلا، هذا اللي الشيء موقفنا من هذا البرنامج. تعال لما شفت الموقف هذا ايش اللي خلاك تدخل يعني؟ والله لو عدينا $1,000,000 ما يفعل شغله فعلا. والله لو عديت ما يصلح. طيب ما اخافش انه يكون. طيب انت لما شفت الموقف يعني كنت قادر تشوفي وتدعمي، ايش اللي خلاك قلت حرام، انا اقول حرام نصنع بينهم بينهم. صح فعلا. لما سووا الغسالة هو نخرج على الحرم. ايوه لانه ضروري اليمني يكون معاكم صح؟ ايوه قلت كذا انا والله لا في يقولوا على هذا. اول شيء يا حاج الله كثر من هذا. تعداد منك على ظهرك. ما دخلك. الله يا اخي ما دخلك رحلات. اقول لك مشكله في هذا. يا اخي ما دخلك رحلات بسلاطين ساعه. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. نفسي طبعا كان معك برنامج صدمة. بس انت كل قال نفسك في الموقف هذا من دون ما تدخل، ايش اللي خلاك ندخل في الموقف؟ انا زعلت على الرجال مسكين. يعني هذا يزود على الاشياء. صح فعلا. يعني بيقول له شيء مدري ايش لا. فعلا. الفلوس مش كل شيء، اهم حاجه الاحترام. طيب ما اخافش انه يكون مثلا مسلح ويكون برات؟ عادي ما هي مشكله. والله ما تجي مره ما مرتين. اهم شيء المسكين صح؟ اهم شيء المسكين نوقف معه.